يا واش الخوت وخواتات، معكم ياسر تيفي 57. جيناكم فيديو جديد. تشبه لكم شوية ال qualité دايرة ولا بحال الضواو كيضربوا في الكاميرا. تنصور بالليل واش ال qualité غتكون طايحة. الدراري اللي جديد معاني خلي like و subscribe، واللي باغي يعرف كيفاش خدمت هاد ال power مع هاد ال PC هذا ديال راه غتلقاو الفيديو في هنايا. المهم غتلقاو هنايا طلع لك notification غتعرف كيفاش بدلت ال power. الموضوع ديال اليوم هو انني هاد ال PC هذا مسكين، هاد ال PC هذا اللي ضرب معايا صراحة دابا مدة عام يمكن. دابا حاليا غنبدل، ما سخيناش بيه ولكن بارك عليه، بارك على ال boîte، اما ال config باقا تابعنا. غادي نشري واحد ال PC جديد باقي ما وصلنيش. دابا يا راني commandé دابا شي يومين ويلا وصلتني ال commande الاولى اللي فيها داكشي صغير، اما ال commande الثانية باقي ما وصلتنيش. المهم PC هذا شنو config فيه؟ فيه i7 quatrième، يعني هاد i7 quatrième اللي كاينه هنا غادي تحول PC جديد. شريت حتى واحد ال adapteur غتشوفوا دابا، adapteur خاص ب carte graphique، يعني جاية واحد carte graphique حتى هي في الطريق، ما غاديش نحرق عليكم، حتى هي غنخليها يمكن تجي عاد ن poster فيديو باش يكون فيديو كامل. المهم غنشوفوا ال unboxing ديالنا. مبغيتش نقلب الجهة الاخرى حيت فيها المعلومات ديالي، رقم الدار وداكشي، ما جاتش انني. اول حاجة هذه ال adapteur، هذا هو ال adapteur. مكبرينو دايرين الحالة كاملة، نخليو هادشي مقادش، نقدر نبيع هادشي هذا من بعد، فهمتي كيف ما بعتش داكشي. المهم هذا هو ال adapteur، كيحول من ال VGA لل HDMI على ود ال carte graphique. شفت الكومونتيرات بنادم قال لك مزيان زوين، المهم انا غامرت وصافي. هاد l'écran هادي اللي باش خدام ما فيهاش HDMI، فيها غير ال VGA، تخدم ليا بال VGA، داكشي علاش غيبان لكم اللون ليموني سبب الضوء ديال البي. المهم ميكا هي بقات عندنا هاد الكرتون هادي شنو فيها، هادي باينة شنو فيها، فيها 8 في ال RAM. اش كدير ليها؟ انا نقول لكم دابا شحال تقديت هادشي هذا وانتم كتبان لكم ياك، ها هي باين فيها زعما هاد اللوغو هاد اللعيبات، راه 8 في ال RAM DDR 3 ديال 1600، ماشي شي حاجة، ها هي عاطيه style زوين. المهم ها شوية غادي نركبها دابا، شوية ونركبها بلا ما طفيت ال PC ونركبها. غنوريكم دابا يا في ال PC شحال دايرين الاثمنه ديالهم. غادي انا موجد داكشي. المهم ها هو هادي خديتها ب189 درهم، ولكن بال livraison وصلتني يقولوا وصلت ل200 درهم، وصلت ل210 درهم بحال ما هكاك، 200 210. هادي تيبيعوها عندنا حنا ب250 200 درهم، ما صافي قلتها خليها. جات في نهارها حيت خديتها في عرض ديال اكسبريس، كتجي زعما في نهارها، الا تعطلت كتعطل نهار واحد. هادي عاوتاني خديتها ب35 درهم زائد livraison، ماشي 7 درهم livraison، غتكون شي كدا 20 درهم، حيت كدا 20 درهم هنا وهنا كدا 20 درهم. المهم هنا عندك 4000 ريال وصلت ل5000 ريال وشي حاجة، فهمتي. الوحش اللي غنتقداه هو هذا، ها هو خديتها ب400 درهم، فيه 4 جيجا في ال RAM، 500، ها هي ال boîte ديالو راه كبيرة اللهم بارك. المهم ال config ديالو انا نوريكم config ديالو اللي خديت انا، ما ال CPU ما عندي ما ندير به، ما غادي نجيب كيفاش نصدرو حتى هو نبيعها. المهم الشركة ديال Dell، ها هي ال boîte ديالو، راه boîte كبيرة. ها هو المعالج اللي فيه Celeron G 1820، فيه 2 VGA، فيه 2 ميغا في V-Cache، تيوصل ل270 هرتز. هاد 270 كتكون في PC portable، جوج ديال les cœurs، فيه 4 جيجا في ال RAM DDR 3. هذا غنحيدو ونلصقها. المهم ال CPU هذا اللي كاين هنا غنبدلو مع ال boîte الثانية، يعني ال CPU اللي كاين هنا غنحولو لهنا ونحط هذا شوية يتباع. المهم فيه ال DVD، هادي هاي ال DVD هنايا، Intel graphique دي بلا ما ندويو عليها، هادشي غير تخربيق صافي. فيه 9 كيلو وفيه alimentation فيه 280 واط، 280 واط ما كافياش ال carte graphique وما كافياش حتى لو بغيت تزيد شي حاجة. يعني غادي نبدل عاوتاني هاد ال power هذا، غادي نلصقو في ال PC الجديد. هذا فيه 300. 365 واط ولا 300، غتكون 365. المهم كافي، حتى الا ما كانش كافي نقدر نخدم جوج ديال les power وماشي مشكل، فهمتي؟ ما غاديش يستهلك وغيستهلك هذاك الشيء اللي انا عارف كيفاش غندير ليها. PC noir. اللي بغى يدخل معنا Discord غتلقى واحد ال lien في ال description، غادي يدخلك لهذا الموقع هذا، غادي تبرك، وهو ال social media غتلقاهم هنايا، ها هما. غتدخلوا لهاد سميتو، ها هو عندك la chaîne YouTube، عندك انستغرام، PayPal، هادي اللي بغى، اللي عنده شي فلوس ويحرك معنا، وعندك Discord، ها هو. مرحبا بكم. تبرك على Discord، غتجي عندنا لهنايا، غادي نكونو هنايا كنقصرو اي game، تنتشيريو، كان شي live راه كنحط l'annonce ديالو. المهم كلشي كاين، واهم حاجة هي رجع تصلي اخويا، راه ديما تنذكر بها الدراري، رجع تصلي. وراه هاد الفيديوهات اللي كنديرو راه للترفيه، فهمتي؟ هادشي اللي كاين الدراري، متخليش هادشي اللي على الصلاة ديالك والذكر ديالك، و بحال هكا تسالي شي فيديو سير صلي، ودن الظهر ولا ودن المغرب وانت تتفرج الفيديو، حبس اخويا الفيديو، راه ما غاديش نهربو حنا، راه فيديو، سير صلي ورجع. الدراري ها هو الوحش وصل، وحش صغير، يا ربي يكون اكبر من هاد ال PC، ما بغيتش نعاود نتقولب. الا كان صغر منه غادي نرجعوه بالرجوله، ما نطلب طلب باش يرجعوه. وما نفيكسي الكاميرا، غنحط الكرتونه هنايا، نخوي هاد البلاصة نحط الكاميرا واللعيبات، وغنفتحو قدامكم PC نشوفو قداش كي داير. كبيرة تبارك الله، صح، شو قداش، شو قداش، راه كبر من ما شنو هو المقص اللي داخل الشك. شنو هو هادشي هذا؟ هادشي كتبوبة قدام ديال التحضيري وداكشي، ما لقيتش فين غنديرو، صافي خليتو تماك. ونضربو هاد الجهة هادي. الدراري القدام راهم حضروا معايا ملي فتحت هاد ال PC هذا، ودابا جات النوبة ديال هاد ال PC العيان، عيان حيت ال config ديالو عيان. شريتو انا على ود ال boîtier وال carte mère، لقيتو رخيص ب400 درهم. غنحاول ندير فيه i7 quatrième، غندبرو له واحد carte graphique توصلنا. فيه الفرشي الدراري، normalement خصنا نديرو واحد ال plan اخر. الدراري تيسحاب ليا تنصور، المهم الفرشي ها هو كاين شاد الكرطونه هنايا، ال PC ها هو قداش، شو قداش الدراري، راه كبر من هادي شوية. هذا قداش، شوفوا الدراري الفرق، هذا ما تلصق فيه carte graphique، هذا لا. المهم جابو معايا، جابو ليا souris و clavier. Clavier مؤخرا كنت شريت وحدة جديدة، ها هي ب50 درهم، ها ولكن ما عجباتنيش، فهمتي؟ ميتة. غنشوف هادي شي نتيستيها كي دايرة. وجابوا ليا كابليات. راني فتحت، حطيت الكاميرا هنا وزعما تنفتح هنايا، ولكن ما نسيت راسي ما صورتش اللقطة. المهم غنقادو لكم position عاوتاني. كاينة حاجة ال souris، صوتها يبان بعيد حيتاش كنهضر بعيد، ما عنديش المايك ديال التليفون. المهم ها هي ال souris ديال Dell simple، غنتيستيها حتى هي نشوف، ولكن عندي souris عندي انايا هادي، ها هي تتباعو ب50 درهم، 80 درهم في مواقع الكترونية، تقدر توصل 100 درهم. هادي ضربت معايا دابا عامين ولا 3 سنين، مبقيتش عاقل، تكون عامين دابا ولا 3 سنين، وباقا خدامة ناضية. هادي تا هي، هادي تا هي نحطها في الجنب. Clavier clavier QWERTY، صراحة البوطونات ديالها زوينين على هاد الاخرى، تحس بيهم رطبين، فهمتي؟ هكا تبرك صبعك كيمشي، الاخر تنبقى نبرك اصاحبي راه بزز. المهم هي غنتيستيها، ضروري نحطها شي نخدمها. ها هي فيها الماركة ديال Dell هنايا مكتوبة Dell. ودابا الوحش الصغير، هانتوما باش عجبني فيه التهويه هنايا، هما دايرينها ماشي بحال هذاك انا اللي قطعت بليمون ودرت هادي مزيانه. فيه هنايا بحال تتحط شي حاجة، فهمتي. المهم هادي هابطة. هنا حتى هي كاينه الميكا، مبغيتش نحيدها. المهم الكاميرا الدراري شوية على قد الحال. المهم الدراري راه كبير على هذا الشيء، اللهم بارك، ولكن ال config ديالو ميته. هو راه خفيف صراحة، والله الا خفيف الدراري. ها نتوما واه جابوا لي معاه carte réseau مزيانه. انا جيت سحاب ليا carte réseau، ها هي الدراري لاصقه هنايا مزيانه carte réseau. ها هو ال HDD، ال power ديالو الدراري راه فيه غير 290 واط، ولكن غنركب ليه هذا فيه 365 نافعني باش ندير واحد ال plan. المهم انا حطيت ال PC تكيتو باش نشوفو على خاطرنا. الصراحة عجبني هاد اللون هذا الليموني ديال الكابلي، يعني تيبان صحيح. كاينين 3 البلايص ياك، 3. انا غنحيد هاد سميتو، مغاديش نخدم هذا ديال ال DVD، غادي نحيد هذا وغنركبو ال SSD. هادشي اللي بان ليا. فيه 6 لا 8 pin. انا عندي المحول ديال 8 pin، هذا فيه 24، ولكن عندي المحول ديالو صافي. داكشي ناضي كناضي. الفرفاره بعدا كاينه هنايا قريبه لي، بلاصة متيسعه صراحة لل carte graphique. غير هي الا كانت شي carte graphique كبيرة تنشوف فيديوهات ضروري تحيد هاد الحديد هادي. بلاتي اول حاجة الدراري غادي نحيدو الرامات من هنا. PC كاع مغبر، PC مغبر، ما تنظفوش كاع، ما تنديرليش كاع شي محاولة. carte graphique بعتها، ها هو عندي هنايا SSD وجوج HDD، ها هو واحد في المخبي صغير. انا نحيد بعد الرامات ونحيد ال SSD واللعيبات ونخدم PC نشوف شنو يخدم. SSD ما غنركبوش دابا، غادي نخدم بال HDD نشوف ال système اللي فيه. ها هي الاولى غنركبها دابا، بلاتي نحيدوهم بجوج دقه واحدة باش منبقاوش نرجعو. هادي الثانية، هادي هي اللي شريت جديدة كحلة، هي راه كحلة وهادي خضرا. خاصها يكون الهرتز بحال بحال 1600 1600 غتخدم عادي، فهمتي، واخا تكون من الشركات متنوعين. دابا غندورو ال PC الثاني. هادي غير 4 في ال RAM، ما عرفتش غتبان لكم ولا لا. ها هي هنا مكتوبة 4، حيدناها باقا جديدة صراحة، ولكن راه كيضربوها بواحد ال produit كتولي تبان ماشي جديدة. هادي 8، هادي ها هي 8 في ال RAM 1600. ها هو الويندوز شعل. المهم PC خدام عندي ما نتسالو، داكشي ناضي كناضي. processeur ها هو الدراري راه فيه 220 320 هرتز، يقدر يوصل ليها plan مكتوب 2.70 هرتز، قلت لك 270 2.70 هرتز يوصل هو ل 3.20. الفيديو غيكون طويل الدراري بزاف. المهم غادي نطفيو دابا ال PC. SSD الدراري طيارة تنصحكم به ديال سامسونج. المهم ها هي اللعيبات ديالو طيارة. شنو هي طيارة؟ طيارة فيه 128، ولكن اللي تيطلع فيه كطلع 119 جيجا. قاضي غرض. كنت كنكره الشركة ديالها بسبب البواطيات ديالها كاع صغار. هادي متيسعة كبيرة بحال ديال HP. حتى HDD تيبان جديد، واخا فيه واحد البصمات نتا شي واحد ركبو، فهمتي. الطريقة ديال الفكان ديالو راه بحال هكا. صافي ها هو حيدناه، نركبو فيه هذا. هذا ما فيش ال système، هذا فيه les games وداكشي. المهم الدراري هنا ما بغاش يركب ليا ال power، صافي فكرت انني نحطوها الفوق احسن ما يبقى تما معنكش ويضرب ليا ال RAM ولا يهبط على ال RAM ولا يهبط على شي حاجة. صافي ما بغاش يركب والو، بحال كاين مفاوت بواحد شوية، مفاوت مع ديك الطلعة. صافي وانا نخليه الفوق من ال boîte. فهاد اللقطة دزت لل PC الاخر الاولاني اللي كان عندي القديم، ركبت فيه ديك 4 في ال RAM اللي كانت في ال PC الجديد، وغادي نحيد منه ال CPU processeur i7 quatrième، وغادي نركبو في ال PC الاخر، يعني غنبادلهم. هذا اللي كاين هنا غنحطو في الاخر، واللي كاين في الاخر غنحطو هنايا. في هاد اللحظة الدراري كنت خايف، حيت اول مرة غنحيد شي processeur وغنركب processeur يكون خدام. فاش جربت مرة واحدة ان ال processeur يكون ميت ما خدامش، هو اللي تيستيت في ال plan باش ما ندرب بعدا كيفاش تحيد ال processeur وتركبو. هنايا راه بزاف ديال الهضرة تقالت، ولكن التليفون ما عرفتش علاش صور ليا داكشي مسرع بزاف وصوروا ليا بلا صوت، ما فهمت والو. المهم هنايا درت المعجون، درت X، بقاو الدراري ديروا على شكل X وديروا النقاط ما بين ال X ما بين الشرطات كيف ما كندير انا، ديك البلايص يكونوا بقاو خاويين، وهذه هي احسن طريقه فهمتي. هنايا صافي ركب ليا ال processeur، كان اصلا طلع ليا فيه واحد ال plan كان قاصي شوية المعجون من الداخل، صافي ومسحته، خفت لا يكون ما خدامش. راه كنت في الاول خايف بزاف، راه كنت تشوف الهضرة كنت كنقول راه نهضر وانا مرعود، كنت من الرعده ديال اول مرة. صافي هنا الدراري PC تنخدمو تيبقى يخدم بحال ما هكا تيطفى، تيخدم وتيطفى، ما فهمت والو. حيت ال power عقب تركبتو درت هنايا كابلي ديال الشاشة ما كيطلع ليا والو، عاوتاني تنقادش. عارف انايا هذاك ال adapteur ديال هذاك اللي كيحول من 24 ل 8 pin فيه شي مشكل والو فهمتي، ما خليت ما درت، حرك قصت والو، تيبقى داكشي نفسه هو، طفيت شعل تيبقى بحال ما هكا. سولت ChatGPT قال لي عوج شي سنان ديال ال CPU اللي تيتحط فوق منه processeur، خلعني ملي قال لي ديك، قال لي صافي، قال لي عطيتو شنو طاري ليا باش كيطفاو تيشعلوا ما تيعطيني حتى شي نتيجة. قال لي صافي عندك. المشكل هو انني عوجت دوك السنان ديال ال CPU. تخلعت اصاحبي، والله الا تخلعت، حيت بقيت نحيد في ال HDD، عاودت ركبتهم، حيدتهم، خدمت ال SSD بوحدو، والو، نفس النتيجه. الحمد لله الدراري. عرفتي قلت انايا كره ال PC خسر، حيتاش ما بغاش يشعل كاع، تيبقى الفرفاره تتخدم وكتسكت، تتخدم وتتسكت، واخيرا شعل. انا قلت المشكل من ال power، حيتاش ال power هذا كان كيبقى يطفي ليا ال PC بزاف هذا المحول، حيتاش هاد السنينات اللي راكبين ما مزديينش مزيان. الحمد لله هو خدم ب i7. خصني دابا نركب ال souris ونشوف ال config جديده. PC الاخر هو الثاني، باقي ما ركبتش المعالج، باقي محطوط ها هو. المهم غادي نشوفو دابا ال plan معاكم. عرفتو الدراري، ملي دابا طفيت ال PC، عاودت ركبت، كنت حيدت ال HDD، قلت انا يمكن ال motherboard ما قادتش تخدم ثلاثة ديال زعما ديال les hard، داكشي علاش حيدتو وما بغاش يشعل. ودابا تنسول ChatGPT، اش يقول لي؟ تيقول لي عوجتي السنة ديال ال CPU. ناري، ولا عوجتي شي سنة في ال CPU لداخل، صافي هادشي ها لوحو، لوح هاد سميتو كاملة، لوحة، ما عندك ما دير بها. وانا شاري PC على ود ال boîte كبيرة ولا ود ال carte mère، هي علاش شاري، اما انا ما باغيش نشري اصلا، راه هذاك كافي. هادشي اللي كاين الدراري. غنحاول دابا نخدم PC. جريت عاوتاني كابلي كنت خرجتو قبيله، جريتو ديال اللي كيعطي الطاقة les HDD، جريتو لهاد ال HDD هذا، قلت يمكن يقدر يكون ال carte mère مقدراتش تعطيهم كاملين. هادشي اللي جربت، جريت الواحد، اما الثاني هو جار لي جوج ديال من carte mère. ما عرفتش غتفهموني اش نقول، ما تفهمونيش. انا تخربقت. عرفتي شناهي ما يخدمش لك PC، يلاه شاري ومحول ال CPU من جهة لجهة ويخسر لك كلشي، تصدق مخسر PC بجوج. هادي هي مناش كنت خايف. المهم غنقاد ال position ديال ال PC مزيان، غادي نسدو ونخدمو اخر التخديمه ونشوفو شنو كاين. المهم الدراري، اخر التطورات، صافي ركبت ال CPU ديال هاد ال PC هذا. ال HDD ها هو ركبتو، اللي كان في هذا النيت اللي فيه Windows 10. ركبت ال power الاصلي ديال هاد الكيسة هادي، ركبت ليها هاد اللعيبه، كلشي كنحتفظ به انا، ما كنوضرش اللعيبات. صافي سدو هادي، غنديرو الغطاء، غادي صافي نسدو ال PC، غادي نحطو في marketplace يتباع. هاد ال CPU هذا صراحة صدمني في الهرتز ديالو، ملي ان الهرتز ديالو فيه 3. اي PC كيكون فيه الهرتز ديالو 3 تيكون مزيان، تيكون خفيف في ال games، فهمتي؟ دابا راه كاينين اللي واصلين 5 هرتز، 4، ولكن حنا تندويو على الطبقة الضعيفة اللي باغيين يقصرو داكشي خفيف، يدوزو بعدا الوقت باش ما كان. المهم الشبيبة، صافي سالينا l'alimentation ديال ال PC ات بجوج. ال PC جا معاه ال souris و clavier، ولكن لقيت واحد العيب يلا شفتو دابا. المهم ال souris راها مزيانة، ال clavier ها هي لقيت هذا مسحوق، شتيه جا مضغوط، ولكن ماشي مشكل، ماشي مشكل. اصلا عندي واحد ال clavier في هنايا، واحد ال clavier فيها بوطونات خاسرين، كاينه هنا خازنها، غنحيد ليها سميتو، نبدلها ال ressort، نقطع الطن داكشي بالزربه غيخدم، خصني ليها الوقت، ماشي مشكل. المهم نخدمو بال clavier الاخرى اللي كنت خدام بها، هذا ماشي مشكل. هذا تسحق مع الطريق ولا تسحق، فهمتي؟ حيت شو كيداير كاع معجن، غيكون سحقو ال PC. هادشي اللي كاين. PC راه باقي بميكتو الدراري، هانتوما نقدر نحيد ليه الميكا ولكن نخليها. غنديرو دابا يا اللعيبة هنا، نغطيو ال PC و ندوزو نشوفو واش يخدم ولا لا عاوتاني. الدراري، هذا هو الفيديو ديال اليوم. ركبت ال clavier القديمة، هذا غنستعملو ديال ال carte graphique. ال carte graphique ما نقولش لكم في هذا الفيديو شنو غتكون، ولكن ملي غادي تجي غادي ندير لكم عاوتاني فيديو كنركب فيها ونتيستيها، فهمتوا ال plan؟ Les games هنا كاملين اللي عندي كانوا كيخدموا ب carte graphique، دابا حتى game ما بقاش باغا تخدم، حيتاش حتى من المحاكي مبغاش يخدم ليا. هانتوما كما ندخل على المحاكي Free Fire اللي كتخدم بلا سميتو والو، كيقولوا لي كنقرا هادشي هذا، كندخل ال site web تيقول لي راه عندك مشكل في سميتو carte graphique، ما كايناش، ولفات ديك GT 710، ولا خصني نديزانستالي ال driver ديال GT 710، نحيدو من PC. هادشي اللي بان ليا. واحد ال plan اللي زدتو قبيلة وما وريتوش ليكم، خصني نفتح عاوتاني ال PC. ال plan اللي زدت هو دابا انا كاينين جوج فرفارات، زدت واحد الفرفاره الثالثه، راه كنشوفوها في الاول، ها هي كاينه هنا، هادي كتخرج الهواء. اللي تيكون هنا، زعما داك الهواء السخون اللي تيكون هنا كتخرجو. الفرفارة كيدور بشويه، راه حيتاش PC بارد وقت البرد هذا. الفرفارة باش خدامه؟ خدامه ب câble USB. ها هو ال câble USB دايز من هنا، ها هو هاد الابيض هذا هو خارج وغادي ليه، هو هذا. المهم الحمد لله والشكر لله، هذا من فضل ربي. ونختموها بواحد الآية: إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Like، subscribe، bye bye.